السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نكمل لكم ديال السيركوي على موقع www.exomaro.com. اليوم كما كتشوفوا عندنا واحد السيركوي عبارة على 10 ريزيستونس غنحولوه لريزيستونس وحده. هذا ما يسمى بريزيستونس ايكيفالون. كما قلنا كاين دو ميثود باش نتطرقوا لهذه العمليه. الميثود الاولى وهي شي سامبل، هي اللي بسيطه، كنسبقوا لي سيري ثم لي باراليل، ثم الى عندنا واحد لا سيري ولا باري كنسبقوا لي سيري عاد باراليل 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 حتى غنحصلوا على واحد ريزيستونس وحده. وقلنا ان هذه الميثود هذه ما كتكونش خدامه ديما، تقدر يكون ريزيستونس مخربق بزاف ما تعرف لا سيري او باراليل. من الاحسن نخدموا هذه الميثود هذه انه كيكون عندنا سيركوي صعيب كنحولوه لواحد السيركوي بسيط. المراحل ديال هادو شي سامبل. المرحله الاولى وهو كنحددوا لا نو اللي عندنا في السيركوي. اول حاجه كنحددوا النو، ها النو الاولى، النو الجوجه، دو. هذه ماشي نو لان كيتقاطعوا فيها دو اليمون، قلنا النو هي 3 اليمون الفوق. هذه نو كما كنشوفوا سميوها 3، وهذه نو سميوها 4، وهذه نو حتى هي سميوها 5. صافي. الوغ هذه هي المرحله الاولى. المرحله الثانيه كنبداو بواحد البوان هنايا، نبداو هنا بوان ا، نبداو من بوان ا كما كنشوفوا في الشكل، وحنا ماشيين على شكل مستطيل، نمشيو واقع على شكل مستطيل. صافي. الوغ بوان ا حنا مشينا كنلقاو الريزيستونس نيميرو 1. الوغ نمشيو نهبطو شويه هنا. الوغ هذه هي بوان ا، غادي نمشيو نلقاو الريزيستونس نيميرو 1. غادي نمشيو نلقاو نو، غنلقاو واحد نو، ها هي نو نسميوها 1. الوغ نزيدو نكملو، قلنا على شكل مستطيل. الوغ غنلقاو ار 3، ها هي نو، غنلقاو ار 3، غنلقاو نو اخرى، نو اخرى سميتها، نزيدو نطولو هكا، هاد نو اخرى سميتها نو نيميرو 2. صافي. وحنا ماشيين بحال هكا حتى نلقاوها. الوغ ورا نو 2 غنلقاو ريزيستونس نيميرو 8. ورا ريزيستونس نيميرو 8 هادي ماشي نلقاو الريزيستونس الاخرى 10. ورا ريزيستونس 10 نلقاو واحد نو نيميرو 3. سي سامبل. الا خدمتي هاد الميثود هادي اي سيركوي عطاه لك لابروف كاع كحسب الايكيفالون ديالو كيجيك ساهل بزاف، لانك انت كتحاول انك تفك كل واحد السيركوي ساهل. قلنا نزيدو ار 7 نلقاو نو نيميرو 4، نيميرو 4، ونزيدو العملية ديالنا ريزيستونس 5، والنو الأخيرة وهي النو نيميرو 5. سيري. الوغ وحنا رجعنا لبوان بي. بوان بي سيري. أول مرحلة هي هادي على شكل مستطيل. دابا كنرجعو للنو. النو الأولى كنشوفو عبارة على النو عندها جوج تقاطع. هنا عطينا 3، يعني نزيدو واحد. عندنا الأول مع ار 1 ها هو، الجوج مع ار 3، الثالث مع من؟ مع النو ار 5. يعني غادي يجيو الثالث ها هو مع من؟ مع ار 5. هكا صافي. ندور بحال هكا. اشنو سميت هذا؟ ار 2. ار 2 صافي. الوغ دابا نشوفو النو الاولى ساليناها عندها 3 د الاليمون، ها هي 3. نمشيو للنو الاخرى شحال عندها؟ 1 2 3 4 5، عندها 5. حنا دابا عندنا غير جوج كما كنشوفو. عندنا هذه اللي ماشيه مع ار 3 ها هي، وعندنا هذه اللي ماشيه مع ار 8. غنمشيو دابا نو نيميرو 2 حتى نو نيميرو 3. عندنا ار 9، 2 3 ار 9، ها هي ار 3 ار 9. حنا مشينا نو نيميرو 2 نو نيميرو 3 ار 9. الوغ نمشيو للأخرى، نو نيميرو 2 نو نيميرو 4 نلقاو ار 6. يعني نيميرو 2 ها هو، نزيدو نطولو بحال هكا، الكاط في راه كاط ها هي، نديرو هكا ها هي طق ها هي 2 الكاط. اشنو عندنا هنايا؟ ار 6. سي بيان. دابا النو الاخيره اللي عندنا هنايا وهي النو اللي عندنا ما بين 2 و 5، ار 4. 2 و 5 طلعوها الفوق باش ما نعرفوش. 2 و 5 هو هكا
طق. يعني هنايا اشنو غادي يكون عندنا هنايا؟ جوج وخمسة ار كاط. صافي سي بيان. دابا سالينا نعاودو نراجعو بشويه علينا. الوغ نو نيميرو 2 ماشيه مع ار 3، ها هي ها ار 3، ماشيه مع ار 8، ها هي ماشيه مع ار 2، ها هي ار 2 ار نيميرو 2. ار 6 ها هي 4. ار 4 نو 5. ار 4 نو 5 6. نمشيو للنو الاخرى. النو الاخرى هي الثالثه. الثالثه كنشوفوا انها كتقاطع في ثلاثه الاليمون، ثلاثه العناصر، ها الاولى ها الجوجه ها الثالثه. سي بيان مصايبه لنا. نراجعو. عندك مقاطعه مع ار 7 ار 9 ار 10. هاكا ار 7 ار 9 ار 10 هي هذه. نمشيو للكاط حتى هي ار 7 ار 5 ار 6. ار 7 ار 5 ار 6 ها هي ار 7 ار 5 ار 6. ها صحيحه. نشوفوا صافي بقات لنا هذه درنا هذه 5. 5 ما بين ار 5 ار 4 ار 2 ار 5 ها هي ار 4 ها هي و ار 2 هي هذه. صافي ها هو السيركوي. كما كنلاحظوا ان هذا السيركوي هذا تحولنا لهذا السيركوي سي سامبل. هذه بوان او فين نقدروا نبسطوا بحال هكا. نقدروا نجيو نصغروا هذا السيركوي بحال هكا بعدا باش البلاصه تكفينا. ندير هنايا ها هي. شحال قلنا هذا؟ ار 1 ار 5 ار 1 ار 5 ار 2 ار 2. سي بيان. الوغ شوفوا السيركوي تحولنا الشكل بسيط. دابا اش غنحاولوا اننا نسبقوا لي سيري اللي عندنا هنا. لي سيري كنشوفوا واش عندنا شي لي سيري هنا. ها هو عاود واحد جوج اون سيري. الوغ يعني ان ار ايكيفالون 1 شحال كيساوي؟ ار 8 بلس ار 10. شحال كتساوي ار 8 بلس ار 10؟ ار 8 عندنا هنايا كتساوي لنا 20 بلس ار 10. ار 10 كتساوي لنا 4، يعني تعطينا 24 اوم. الوغ يعني هادو غنحولوهم الريزيستونس وحده. نمحيوهم بحال هكا. هي هادي تحول لنا لواحد ريزيستونس وحده. سي بيان. واحد طق طق. ها هي نسميوها ار ايكيفالون 1. صافي. الوغ دابا نشوف واش كاين شي اون سيري اخر. كنلاحظوا انه ما كاين حتى اون سيري. صافي. الوغ دابا نشوفوا اون باراليل. كما كنشوفوا ان ار 1 و ار 9 انهم اون باراليل لانهم كيتقاطعوا في نو وحده وكيتقاطعوا في نو وحده وعندهم طونسيون وحده. هادشي درناه اللي ما شافش الدرس ديال اون باراليل يمشي يراجعو. الوغ يعني ار 1 و ار 2 اون باراليل. يعني غادي نجيو لهنايا كتبوا هنايا ار ايكيفالون 1 شحال لقينا فيها؟ 24 اوم. صافي نمحيو هادي. الوغ ار ايكيفالون 2 شكون هي؟ ار ايكيفالون 2 شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا ار ايكيفالون 1 اون باراليل مع ار 9. صافي. يعني انها كتساوي شحال؟ كتساوي ار ايكيفالون 1 فوا ار 9 على ار ايكيفالون 1 بلس ار 9. صافي. ايكال ار ايكيفالون 1 شحال قلنا؟ 24. 24 في ار 9 شحال هي ار 9 عندنا؟ هي 12. 12 على 24 زائد 12 ايكال 24. نشوفوا هنا اش عندنا. غتعطينا 8 اوم. غتعطينا 288 كما كنشوفوا هنا 63. حسبوها بالكالكولات خرج لكم 8 اوم. 8 اوم. صافي. الوغ يعني ان ار ايكيفالون 2 كتساوي 8 اوم. الوغ يعني ان هاد الجوج هادو ار 9 غتمشي مع هادي غتولي لنا ار ايكيفالون 2 2. سي بيان. كما كنشوفوا ان ار ايكيفالون 2 مع ار 7 اون سيري لان هادي ما بقاتش نو. صافي اون سيري يعني ان ار نمحيو هادي نمحيو هاد حنا ماشيين بحال هكا بشويه علينا حتى نلقاوها. الوغ عندنا ار ايكيفالون
ار ايكيفالون 3 شحال كيساوي ار ايكيفالون 2 بلس ار 7. علاش؟ لانهم اون سيري. صافي. شحال كتساوي لنا ار ايكيفالون 2 مع ار 7؟ ار ايكيفالون 2 شحال قلنا 8 بلس 7 فين راه 7 هنايا 7 6 هي 16 كما كنشوفوا كتساوي 24 اوم. سي بيان. الوغ كتبوها هنايا باش ما نساوهاش ار ايكيفالون 3 شحال كتساوي 24 اوم هكاك. الوغ يعني نحولو هادي غتمشي هاد الجوج هادو غتعطيونا ريزيستونس وحده، يعني عندنا ار ايكيفالون 3. كما كنشوفوا ان هاد العمليه حيت كتسهل السيركوي كيبان لك داكشي بسيط، ماشي بحال انك مازال ما كيكون صعيب شويه حيت كيكون كيكون ما مبسطش. الو نمحيو هادي. اش كنلاحظوا دابا؟ واش عندنا شي اون سيري؟ ما عندناش، عندنا اون باراليل. كما كنشوفوا ار ايكيفالون 3 مع ار 6 انهم كيتلاقاو في النو الاولى وكيتلاقاو في النو الجوج وما كاين حتى اليمون وعندهم نفس لا طونسيون، يعني انهم اون باراليل. اييه، يعني انهم اون باراليل نسميوها ار ايكيفالون 4. شحال كتساوي لنا ار ايكيفالون 3 فوا ار 6 على ار ايكيفالون 3 بلس ار 6. ار ايكيفالون 3 شحال هي ار ايكيفالون 3؟ لقيناها 24 فوا 24 في 12 فوا 12 ار 6 راه 12. ها هي ار 6 12 مقسومة على 24 زائد 12 إيكال كيما العادة تعطينا بحال المرة اللي فاتت 288 الفوق والتحت 36 وتعطينا كتساوي لنا 8 اوم. سي بيان، يعني ان ار ايكيفالون 4 ار ايكيفالون 4 شحال عطاتنا 8 اوم. الوغ يعني كيما العادة نمحيو هذا نحولو هذا لواحد ريزونس حنا حسبناه. الوغ يعني هادي اش تولي ار ايكيفالون 4. سي بيان. اشنو كنلاحظوا ان ار ايكيفالون 4 مع ار 5 اون سيري، لان هاد غادي مبقاتش نو، يعني انهم اون سيري. يعني الا كانوا اون سيري نقدروا نعاودو نحسبوهم عاوتاني سي سامبل. هانتوما الوغ ار ايكيفالون 5 كيساوي لنا ار ايكيفالون 4 بلس ار 5. شحال هادي يساوي لنا؟ ار 5 عندنا كتساوي لنا 8 و8 زائد 8 بلس 8 16 اوم. سي تري بيان. الوغ غنحولو هذا نحيدو هادشي نحولو ريزيستونس وحده. هانتوما وهادي هي 5 ياك 5. سي بيان. ار اشنو كنلاحظوا ان ار ايكيفالون 5 مع ار ايكيفالون 5 شحال قلنا كتساوي؟ شحال لقينا؟ 16. قلنا ان ار ايكيفالون 5 مع ار 4 اون باراليل. علاش؟ لان كيتلاصقوا في نو وما عندهم حتى اليمون بيناتهم، يعني انهم اون باراليل. يعني ار 6 ار ايكيفالون 6 كتعطينا ار ايكيفالون 5 فوا ار 4 على ار ايكيفالون 5 بلس ار 4 شحال كتساوي لنا؟ ار 5 في الرو 5 ار ايكيفالون 5 هي 16 في ار 4 حتى هي 16 وهنا 16 في 16 زائد 16 زائد 16 بحال قلتي جوج في 16 ياك 16 زائد 16 هي جوج في 16 وتمشي 16 مع 16 بقى جوج. 16 على جوج كتسمى 8 اوم حتى هي سي سامبل. الوغ هنا ار ايكيفالون 6 شحال لقينا فيها 8 اوم. سي تري بيان. يعني هادي غتمشي غنحولو هذا شي دابا السيركوي كيزيد يبسط وكنشوفو بشويه كيزيد يبسط. الوغ دابا شنو عندنا عاوتاني؟ نفس العمليه. عندنا ار
ار ايكيفالون 6 مع ار 3 اون سيري، لان هادي مبقاتش نول صافي. يعني هادي اون سيري، يعني عندنا ار ايكيفالون 6 نديرو 7 شحال كتساوي ار 3 بلس ار ايكيفالون 6. ار 3 شحال عندنا؟ ار 3 8 8 زائد 8 كما العادة تعطينا 16 اوم صافي. يعني ان ار ايكيفالون 7 تعطينا 16 اوم. سي بيان، هادشي بسيط، خاصك غير تبسطو صافي كيجيك هادشي ساهل بزاف. الا بسطتيه كيجيك ساهل. هانتا هنا ار ايكيفالون 7. سي بيان. دابا واش عندنا شي اون سيري؟ ما عندناش، عندنا اون باراليل ار 2 مع ار ايكيفالون 7. عندنا انهم اون باراليل كيتلاصقوا في نو هنايا، وعندهم نو عندهم نفس لا طونسيون، يعني انهم اون باراليل. اللي ما شافش الدرس ديال اون باراليل يمشي يراجعو. ايكيفالون 8 شحال غتساوي لنا؟ غتساوي لنا ار ايكيفالون 7 فوا ار 2 على ار ايكيفالون 7 بلس ار 2. ار ايكيفالون 7 عطينا 16، ار 2 16 على 16 زائد 16. 16 زائد 16 شحال هي؟ جوج 16. نفس اللعيبه اللي درنا قلنا، يعني 8 اوم صافي. يعني 8 اوم ار ايكيفالون، كتبوها هنايا ار ايكيفالون شحال بقينا؟ 8 شحال بقينا كتساوي 8 اوم. سي بيان. نزيدو نبسطو، نحيدو هذا ماشي بشويه علينا 8. سي بيان. ار ايكيفالون اللي كنقلبو عليها كتبوها هنايا ار ايكيفالون، ار ايكيفالون كنقلبو عليها شحال كتساوي؟ كتساوي ار ايكيفالون 8 زائد ار 1، لان عندنا هذا اون سيري. شحال كتساوي لنا ار ايكيفالون 8؟ شحال هي؟ 20 زائد ار 1. ار 1 ار 1 هي 12. شحال غتعطينا؟ غتعطينا 2 12. شحال عندنا؟ ار 8 8. اش كندير؟ عندنا ار ايكيفالون 8 كتساوي 8 و ار ايكيفالون 1 و ار 1 12. هاكا تعطينا 20 اوم. 20 اوم، يعني داك السيركوي كامل حولناه لواحد ريزيستونس وحده سميناها ار ايكيفالون. ها هي شحال لقينا فيها؟ 20 اوم. شي من ا ا بي، ونزيدو السيركوي عندنا من ا ل بي وبيناتهم واحد السورس، ما تنساش هاد السورس هذا نديرو بحال هكا هكا. من ا بلس وهنا بي هانتا السيركوي حولناه بسيط، سي سامبل. بلاصه هادشي ردينا هذا بسطناه، ساهل بزاف. الوغ ديما هاد الميثود خدموه ديال انك تبسط الشكل. الميثود الجوجه، الميثود الاولى اللي قلنا انك كتحسب اون سيري اون باراليل، راه حتى هي تصدق في هاد السيركو، ولكن فشي سيركويات اخرين تصور عطاك ريزيستونس وحده اخرى دايره بحال هكا وريزيستونس وحده اخرى دايره بحال هكا، ما تعرفش مناش تبدا صافي، ما تعرفش شكون هي اون سيري شكون هي اون باراليل شكون هي كذا. يعني حاول انك دير لهم تبسطو. الوغ الا مشينا درنا الميثود الاولى، اشنو غنديرو؟ غنجيو لهاد التبع غنبداو من التالي. ياك ار 8 مع ار 10 مالهم اون سيري، يعني انا غنديرو ار 8 زائد ار 10. هي هادي ار 8 في ار 8 زائد ار 10 هي 24. غتعطينا 24 ها ار ايكيفالون صافي 24. هادي عاوتاني تكون هنا تكون اون باراليل مع ار 9 غتعطينا ار 8. عاوتاني هادي ار 8 تكون اون سيري مع ار 7 غنديرو ار ايكيفالون مع ار 7 غتعطينا 24. وحنا ماشيين طقطق حتى نلقاو ار ايكيفالون كتساوي شحال بقينا؟ 20 اوم. نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي سامبل، خاصك غير تبسط الشكل وغادي يجيك داكشي ساهل. الوغ الكوريج الجاي ان شاء الله غنشوفوا ديفيزور دو طونسيون ديفيزور دو كورون. نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم.